انا دلوقتي بنجمع شويه حطب عشان نقدر نولع الفحم مش عايز يولع، عشان نسينا نجيب سبيرتو عشان نولعه، فاحنا بندور على بديل تاني. وكان بديل طبعا بتاعنا هو الحطب، ان احنا نكسر حطب من الشجر اللي طالع شيطاني في وسط المحميه. الشجر ده بيطلع شيطاني، بس هو جف طبعا. انا ما اعرفش ايه سبب الجفاف، هل يا ترى الطبيعه، هل يا ترى هو ليه عمره بيتجدد فيه، هل يا ترى في الشتاء بيزهر اكتر، احنا ما نعرفش. بنجمع شويه حطب حلوين كده عشان نعرف نولع النار، وهنبتدي نشوي. ويا رب يا رب الاكل يعجبهم النهارده، انا اللي عامله الاكل.